انا فرحان بزاف، ويعني درت واحد ستاتيو للجمهور، قلت لهم انني سعيد جدا بحضوري ونتقابل مع الجمهور الفاسي الذواق اول مره في مهرجان، وكنتمنى ان شاء الله ننال اعجابهم وتكون ان شاء الله ليله من العمر. بالنسبه للاضافه اللي غيضيف ليا هو انه غيدخل حتى هو في مصاف المهرجانات الكبار الحمد لله اللي شاركت فيهم، كمهرجان موازين، كمهرجان فلسطين الدولي. يعني مهرجان فاس كان بالنسبه لي حتى هو من ضمن الاحلام ديالي انني نشارك في مهرجان كبير. الالبوم ديالي ان شاء الله في اللمسات الاخيره، والخدمه بقات يعني عند السيد اسامه، الفنان اسامه باهي الموزع، اللي هو اللي غادي يوضع اللمسات الاخيره فيه، لانه التيك فويس ساليتو. دابا بقات الخدمه ديال الميكساج، وان شاء الله في القريب العاجل، يمكن من بعد الشهر الفضيل شهر رمضان. ما كاينش اغاني، ما غنديرش اغاني من اعمالي الجديده، غندير اغاني من اعمالي القديمه، وغندير بعض الاغاني تقليد اللي عرفني بها الجمهور من خلال مثلا برنامج ذا فويس. يعني نحاول ننوع شويه، يعني طرب شويه شبابي، لانه خصنا نمشيو مع الوقت في نفس، يعني نحافظوا على الطرب ولكن في نفس الوقت بحله جديده. ألبوم جديد هو عباره عن تقليد، ماشي اغاني خاصه. حاولت نختار يعني الاغاني اللي هي كما كنقولوا حنا يعني حافظينها الناس عن ظهر قلب، وحاولت نديرها بالاداء ديالي وبالصيغه ديالي، وحاولنا اننا نجددوا في التوزيع الموسيقي كرؤيه شبابيه، لان الموزع شاب، فحاولنا اننا ندير واحد رؤيه شبابيه للاغاني الطربيه القديمه، وان شاء الله لما لا كنتمنى ان شاء الله ان الالبوم ينجح. من روح الفنان هي من الاغاني اللي هي ديال الوالد، ديال الاب ديالي، اللي عنده رصيد كبير في الارشيف ديال الاذاعه الوطنيه، اغاني وطنيه واغاني عاطفيه واغاني دينيه. انا اختاريت اغنيه وطنيه لانه اغنيه الوطنيه الحمد لله تحلينا الباب باش نغنيو على البلاد ديالنا، وباش نزكيو الروح الوطنيه في الجمهور اللي كيسمع لينا. اكيد بفضل سيدنا الله ينصرو، اللي هو اللي فتح لنا الباب باش نغنيو، نعاودوا نحيوا الاغاني الوطنيه. من روح الفنان لهذا الوطن، من قلوب الناس عاشقين السلطان. من روح الفنان لهذا الوطن، من قلوب الناس عاشقين السلطان. شحرور في السما نشوان، حامل نشيد الحب والوجدان. للعاهل الشهم الأب الإنسان، حامل عروبة حريص القرآن. من روح الفنان لهذا الوطن، من قلوب الناس عاشقين السلطان. الوالد هو أستاذي ومؤطر ديالي ومعلم ديالي في المجال الفني، وكما كيعلم الجميع انا من أسرة فنية عريقة في المغرب، يعني انطلاقا من جدي رحمه الله ابراهيم، يعني نزولا عند الوالد عندي واعمام ديالي حتى هما كيشتغلوا في المجال الفني، وصولا للجيل الثالث ديالنا اللي هو الجيل ديالي. فكما حنا كنقولوا بمثل مغربي عندنا حنا كنقولوا، هو كيقول لك المتعلم بلا معلم جبحو خاوي. فاكيد كل واحد كيكون عنده في حياته الفنيه ولا يعني العمليه كيكون عنده واحد الشخص كيقتدي به، واحد القدوه ديالو. فبالنسبه لي انا القدوه ديالي هو الاب ديالي في المجال الفني. وعلى بالمناسبه هو غيكون معي ان شاء الله في مهرجان فاس، هو عنده حصه ديال الامداح النبويه اللي كيكون موازاه المهرجان، كتكون يعني مهرجان فاس للموسيقى الروحيه، كيكون اعمال موسيقى الدينيه، فهو عنده مشاركه كذلك في هذا المهرجان في هذه السنه.
الوالده ما عندها اذن موسيقيه كتسمعها كتعرف يعني الاصوات وكتعرف يعني فنيا عندها اذن موسيقيه، وانما ما كتدخلش في اختياراتنا الفنيه، بالعكس كتخلينا حنا كنتشاوروا بيناتنا وكنختاروا ما هو اجود. هو بصراحه دائما كنتلقى هاد السؤال، ما عرفتش علاش، واش الاعلاميين بغاو يزربوا عليا ولا كيشوفوني كبرت. بصراحه يعني باقي ما لقيناش هاد من الناس اللي ان شاء الله يتفهم الوضع ديالي كفنان، لانه حياه الفنان ماشي سهله. قل للمليحة بالخمار الأسود ماذا فعلت بناسك متعبدي. كنشكر سلطان على الاستضافة، وكنقول لجمهوري تابعوا كل جديدي وأخباري على مجلة سلطانة مراد بوريقي.